أول مجلس حكومي ينعقد في غياب الراحل وزير الدولة عبد الله باها. أجواء من الحزن خيمت على انطلاق أشغال المجلس. رئيس الحكومة وفي أول رد فعل له على وفاته أكد أن المغرب فقد رجل دولة بامتياز. أتفهم حزنكم وتأثركم في أول لقاء نعقده بعد فقدانه بدونه، وأعتقد أنكم جميعا ستتفهمون حزني وتأثري بمناسبة هذا الحادث الأليم. رئيس الحكومة أوضح أن كل أعضائها أدوا قسم الإخلاص لله والوطن والملك، وأن الراحل كان من ضمنهم وقد رحل بعد أن وفى بهذا القسم. ها هو واحد منا قد غادرنا بعد أن أعتقد نستطيع أن نوقع جميعا شهادة مكتوبة أنه قد وفى بهذا القسم. رئيس الحكومة كشف في كلمته أنه جرت اتصالات بينه وبين جلالة الملك حول وفاة الراحل عبد الله باها. لا أخفيكم، وفي الأحاديث التي جرت بيني وبين سيدنا في هذه الأيام قلت له: يا جلالة الملك، دعني أنا بصفتي مصابا في هذا الأخ لقرب منه، أنت فقدت مواطنا من نوع خاص. رئيس الحكومة كشف أيضا أن باقي أعضاء الحكومة اقترحوا عليه ترك كرسي الراحل عبد الله باها فارغا، لكنه طلب من وزير الخارجية والتعاون ملئه باعتبار حكومته حكومة متضامنة في كل الظروف.